بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الإخوة الكرام المبجلون، اليوم نقدم لسادتكم أقوالا علمية. قال علماء: من تأنى نال ما تمنى، معناه من تخلق بالتأني فيمكن له أن ينال ما يتمنى. هناك قال العلماء والعقال: ثلاثة أشياء تدل على عقول أربابها تعرف به صاحب العقل. الكتاب يدل على عقل كاتبه، إذا نظرت وطالعت كتاب أحد فيمكن لك أن تعرف عقله وقعر عقله. والشيء الثاني، الرسول يدل على عقل مرسله، إذا رأيت رسول أحد عاقلا فهذا دليل على أن مرسله أيضا عاقل. الشيء الثالث تدل على عقل الصاحب، هي الهدية تدل على مهديها. قال ابن المكفى في كليل ودمن كتاب شهير فيه قال بيداباء الفيلسوف الهندي، هو يقول: إني وجدت الأمور التي اختص بها الإنسان من بين سائر الحيوان 4 أشياء، وهي جماع ما في العالم: الحكمة، العفة، العقل، العدل. فهذه الأشياء 4 يختص بالإنسان، لا توجد في أي حيوان آخر، الإنسان مختص بها. فبهذه الأمور العالية امتاز الإنسان من جميع الحيوانات: الحكمة، العفة، العقل، العدل. فالعلم والأدب والرؤية داخلة في باب الحكمة، الحلم، الصبر، الوقار داخل في باب العقل، الحياء، الكرم والصيانة والأنفة، الترفع عن الدنايا داخل في باب العفة، الصدق، الإحسان، المراقبة وحسن الخلق داخل في باب العدل. فهذه المحاسن امتاز بها الإنسان عن غيرها. قال أحد العقلاء: الحكمة كنز لا يفنى على الإنفاق، يعني أنفق منه بكثير بكثير، الحكمة لا تفنى لا تنفد. الحكمة تزيد كما أن النار تزيد باشتعالها وبانتشارها، والحكمة ذخيرة لا يضرب لها بالإملاق، وكذلك الحكمة حلة لا تخلق جدتها. إذا أنت تنشر الحكمة وتعلم أحدا فبهذا لا تخلق جدتها بل تزيد جدتها. وكذلك الحكمة لذة لا تصرب مدتها، أحد لا يشبع عن الحكمة بل يزيد شوقه إليها. قال أحد العقلاء: عليكم بالتأني فإن بها تنال الفرصة. التأني شيء عظيم، كما جاء في الحديث أيضا: التأني والأناءة من الله تعالى، والعجلة من الشيطان الرجيم. قال أحد العقلاء:
إذا أنت تقدم لأحد شيئا أو أمرا وهو لا يقبل فخذه بالموت يرضى بالحمى. إن إذا أخذته بالموت وهددته بالموت أنا أقتلك وهو يرضى بالحمى، معناه يرضى للأمر اليسير. وقال العقلاء أنجز حر ما وعد، يعني الإنسان الحر صاحب المروءة هو ينجز ما يعد، هو لا يخالف ما وعد.